سلام عليكم. عليكم السلام. مولاي اريد سيد موسى، سيد حسين. تفضل. منو جنابك؟ تفضل. اريد واحد من السادة، عندي مسألة مال زواج. تفضل حبيبي. منو جنابك؟ سيد حسين. شلونك سيدنا؟ اغاتي. سيدنا اريد اخذ وحدة متعة. ايه. شلون الطريقة سيدنا؟ بنية موجودة وياك؟ اي موجود، انت عندكم لو انا اجيب؟ انت غير تجيبها؟ زين، شلون الطريقة؟ انت احسب الاتفاق بيناتكم. يعني ما افتهمت، يعني مو هي ما اعرف هاي المسألة قبل، فهي قالت واحد من هو يجيب لك. لا ماكو. زين، شلون الطريقة؟ يعني شلون اتفق وياها؟ تتفق وياها حسب الاتفاق. شلون يعني شلون اتفق وياها؟ ما افتهم، يعني شو اقولها؟ اقولها مثلا يومين هيجي؟ كيف كيفك. وزين والفلوس شلون؟ ها؟ اكو يعني تصير بيها مسألة فلوس هي شلون؟ بس الطريقة يعني حتى افهمها. فلوس شنو؟ شلون يعني اقولها مثلا مهر، شلون تصير الطريقة؟ ايه حاضر وغايب، انت بكيفك، ما تسجل سجل، حسب الاتفاق بيناتكم. زين وين اجي؟ اجي على هذا الكرت نفسه، انطوني الكرت قالوا واحد من السادة هو يعقد لك. ايه. هي شغلتهم هاي السادة شغلتهم يعني. ايه، اين هو هذا الرقم؟ اي. تخابرنا. زين. بالشوصة. زين. ساعة الزهراء تخابرنا، احنا نجي عليك ناخذك نجيبك المكتب. زين سيد، ما عندكم بنات؟ ها؟ ما عندكم انتم بنات؟ لا والله يعني. زين عندكم ولد؟ ها؟ يعني اكو ولد هناك يكتبون العقد؟ كل شيء اكو عندنا، حتى اختكم موجودة. اقول لك. ها؟ انا اريد شنو؟ اريد من عندكم انت تطلع وياي في التبيات في الليلة ورايحك، انت واحد. قلت لك اختك موجودة بالمكتب يا يعني. عينك يا عار، لو تروح تقبل مو احسن لك، شال لك عمامك مو اللي تلفك، لك انت سيد ايش انت قواد، قول انا قواد، مكتوب مكتب قوادة الموسوي، سيد موسى القواد، سيد حسين القواد، سيد زمن قواد، قاعد اطلع خلينا نقود عليك، عمت عينك يا عار يا رجل.